عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف وغبرت عليكم، واليوم رجعت لكم فيديو جديد. وهذا الفيديو غيكون من بعد غبرة طويلة ديال 3 شهور ولا 4 شهور، والله ما بقيت عاقلة شحال ديال الوقت وانا غابره على اليوتيوب. توحشت اليوتيوب، انا رجعت لكم وتنسجل فيديوهات. ما كانش عندي الوقت بزاف، كنت نقرا في شي واحد ال cours وكانت عندي الخدمة والوليدات، ما بقيتش نوافق ما بين الخدمة وندير هادشي كامل. لهذا دابا انا ارتحيت الخدمه، دابا رجعت لخدمتي العاديه. ان شاء الله نكون معكم فيديوهات جداد، وما تنسوناش بالدعم للقناة في اللايك والاشتراك. مشيت للمغرب كما قلت لكم ورجعت. الناس اللي متبعين الانستغرام راهم شافوا المشي ديالي للمغرب. مشينا هذا العام لجبال الاطلس، هذاك الشيء واعر تيحمق تيحمق. مشينا للشلالات رائعه، مشينا لافران حتى هي، اش نقول لكم، غزاله. ولكن في هذا الفيديو غيكونوا اش جبت معايا من المغرب، اشنو من جاني الكادوات اللي جاوني. نخليكم مع الفيديو الاخير، وما تنساوش لايك واشتراك لدعم القناه، ونخليكم الرابط لتحت ديال الانستغرام ديالي، لحقاش انا الانستغرام تنخدم فيه اكثر من اليوتيوب، تنحط فيه تقريبا يوميا. لهذا الانستغرام عندي يعني تلقى فيه راحتي. غنخليكم الرابط لتحت، اللي باقي ما دخلش عندنا، اللي باقي ما انضم ليناش ينضم لينا، مرحبا به. ونخليكم مع الفيديو الاخير، bisous. هادو هما الحويجات اللي جبت معايا من المغرب. نتوما نوريكم الزيت راه داز، كنت سمعت بان الزيت ما غيدوزش، كنت خايفة ساعة داز. جبت معايا 5 اطرو، قسمتهم في البيدوزات ديال في القراعي ديال والماس، درت اطرو في القرعة. انا نوريكم داكشي يعني حاجة بحاجة. هادو جابت لنا جارتنا الله يخلف لها، جابت لي السواك والكحول. هذه الحلبة انا كلامي جاتني غير شوية شوية، عطاوني شوية الكاوكاو، اللوز، وهذا الكركاع. هذا الكركاع كما شفتوا. هذا الزعتر شريته ليا الوالدة من الجبال، هذا غنقيه. عامرة هانتوما شوفوا شحال عامرة. هذا الكمون، الكمون شميت الريحة ديالو. هذا زريعه الكتان كانت مع الحلبة والكمون، غادي نحيدها. هذه شنو هي؟ هذه القهوة، قهوة ديال المغرب. شوفوا السبع. اتاي عطاتو الوالدة ديالي. هذا ورق صدر، ورق صدر، صدر، ورق صدر، ما عرفتش شنو هي هذه، عاد غتشرح لي ماما شنو غندير بيه. الحنة كاتبين ليا كلشي. هذه اسم الخرقوم. هادو غير ديكورات، هادو خديتهم باش نعطيهم كادوات souvenir. هاد 3 كنت خديت 5 وجوج ما عرفتهم فين هما باقيين، وقيلا مجليين. هادو شريتهم من افران. هاد الجوج كاموميلا. كما قلت لكم البريردات خديت جوج، خديت هذا جوج بحال بحال، انا غنوريكم واحد. ها هو خديت واحد ليا وواحد لولدي. راجلي بغى نمشي، هو قالك عجبوه. الزيت كما قلت لكم 5 اطرو. هذا اللوز، هذا اللوز البلدي باقي ما حليتوش، اللوز بلدي هذا، هذا اللوز عادي، هذا اللوز البلدي زوين. هذا راه كله قد قداش. خديت كيسات ديال الحمام، واللي ما تنتخلوش عليه هي المشطه، المشطه كلشي على المشطه. كيسات ديال الحمام، خديت حتى كيس طويل ما عرفتو فين هو. هادو كيسات عاديين، كيس طويل باقي في الباليزه وقيله الفوق. خديت الفول باش نديرو الفول مدمس بالسمن البلدي. خديت الثومه البلديه، هادو المساخن، هادو المروزيه وسكينجبير. الصابون البلدي، هو الكيس كاين فيه داخل داك الطويل كاين فيه صابون البلدي. و شريت صابون البلدي ديال العشوب، شريت صابون البلدي الكحل. هادو طاطمية الوالدة مسكينه، طاطمية الوالدة. هذا شو يقولوا ليها هذيك ديال الصحراوه، مبقيتش عاقلة على الاسم ديالها، اللي تدير الوجه والله مبقيت عاقلة الاسم ديالها. هذا املو خدينا حتى هو من عند شلوح، من اوريكا، هادو غير الخريشات القريقشات باش يقولوا ليهم. هذا كعب الغزال، باش نوريكم شي الاخر اللي في الثلاجة. هذه الحلوة ما تهرست ما والو، كنت خايفة تهرس الساعة ما تهرست ما والو. هذه حلوة ديال اللوز، كلها لوز هذه. وهذا فقاص وغريبة، فقاص وغريبة. عرفت البنات جات معايا حتى الرز القاضي. ها انتما دابا هذا غنديرها في الفريزر. ها انتما رز القاضي حتى هي جات. جبت كلشي. كتبقاي لوكا. برافو. وهادشي هو اللي جبت معايا.